شريكي اليوم جبنا لكم tier list تاع الزوجة المثالية. اي على بالي بليك كيما يقول لك ما استنيتوش نحط فيديو اليوم. انا تاني ما استنيتوش وما استنيتش نبرا يا خو بالليل والنهار، mais كيما يقول لك انا كرهت العزوبيه، تسمى ماذا بيا نتزوج قبلكم من التالية، وما كاش فيكم اللي تضيقلو وما تحسدونيش. انت ماشي راجل وانت نقش وليد قحبه وما تسواش روح نيكم. كيما يقول لك الحق انا سن الزواج 23 سنة، هذاك هو قال لك استبيت خير من كيما يقول لك يتعشاو بيك العباد، وانا ماش حاب يتعشاو بيا. تعرف البلاد تاعنا ما ترحمش. بصح شحال نقول لك، ما تنساش دير j'aime، ما تنساش t'abonner، وما تنساش دير commentaire. انستغرام راك تعرف انستغرام يا خو كيما يقول لك نحكيو فيه نقصرو فيه، تشوفني نشوفك من داك، réagir لك من داك على story. وكاين ديسكورد تانيك، ادخل ديسكورد ليا تاعي تاع ديسكورد راهو في description. او لا حاب نخيرو لك زوجة ولا كما يقول لك الرقم الهاتف اسفل الشاشة. ميا خليفة، ما كاش فينا اللي ما يعرفش ميا خليفة، وحدة من الاساطير اللي كما قال لك حصلينا الشرف انها لحقنا بها في ال prime تاعها. صح خليني نقول لك انا ما نحكمش direct، هي صح دارت غلطات، انا داير غلطات، حنا كاع نغلطو، بصح هذا ماشي معناتها انا نسطر عليها ولا انا نتستر عليها، فاهم؟ بصح شنو انا ماشي حميده يا بصح شنو من côté واحد اخر اعتقد تقول تصلح وعندها الخبرة وعندها التكنيك كما يقول لك. ما شحال نقول لك يا هذه حنحطوها تصلح، ما كاش كيفاش يا صح. شكون موراها؟ البودي لانا رود، لانا رود يا خو كما يقول لك حبه مفقودة، فاهم؟ شعر الاصفر، عيني زروقه، blonde، عندها يديها حنان، عندها تعرف عندها كلش حنين، يتسمى كما يقول لك ما نقدرش نخيرو كما يقول لك direct، فاهم؟ لازم كما يقول لك قلبوا عليها، يتسمى ندخلوا لهنايا نكتبوا لانا رود ويكيبيديا زاد 96. oh shit يا خو راني قابل يا صح ماشي. لا لا تصلح، تصلح خير، تصلح تصلح. ايناس عبدلي يا خو، ايناس عبدلي ملكة جمال كما يقول لك الجزائر 2018 2019 وفي 2020 و 21 و 2022 و 2023. الطفلة عندها ألقاب أكثر من بارسا يا، أكثر من ميلان بنفيكا. أنا كون يخيروني بينها وبين بيلي أيليش يا خو نخير إيناس عبدلي من الأخر، عينيها زروقة rose وردي. اي انا يا ما باليش اذا انت توافقني الراي، صح انا من côté تاعي ما بيش توافقوني كامل، 90% حيوافقوني بيولوجيا كما يقول لك تكون راجل بيولوجيا. حطوها الزوجة المثالية. عندنا طبيبة. اي شريكي باش نتفاهم، انا لو كان نكون مريض شكون يداوي؟ عندك مرض قلبك ويوجع شكون يداوي؟ عندك كيما يقولك طرطق لك قلوه شكون يداوي؟ حبيت دير vaccin عندك كلب، حبيت تنحي الدم، عندك شقيقة، عندك ظهرك كرشك توجع، راك تقية، خصك واحد من الاخر طبيبة توجو تلقاها يا اخ. سما الزوجة المثالية. وما تسقسينيش علاش درت زوج في الزوجة المثالية يا اخ، ربي حل كيما يقولك الشرع حل ربعة يا اخ، ما كان له تجادلني وما كان له تcommuniquer معايا وما تهضرش معايا كاع يا اخ، تحب ندير 4 3 كيما يقول لك حرية شخصية. عندنا منيا بن فغول مؤثرة جزائرية معروفة، دايرة les films، دايرة بزاف صوالح قدامنا من هيك، طفلة كيما يقول لك تقدر ما بيش لا تجوز لا ما تجوزش. صح شنو يا اخو، imagine كيما يقول لك تلحق معاها على الصح تقول لك تام كبوت، تسمى مقاود. عندنا أستاذة، أنا ما نكذبش عليك خويا العزيز، أنا كي كنت صغير ما كنتش نقرا، كنت نجي ساعة في النهار زوج سوايع باش ما يحاوزونيش، ما كان تحاوز c'est bon. الأستاذة هذه capable تكون مريح معاها، تبدا تسقسي فيه كم عرض الطول، شحال الشجرة فيها، الشجرة شحال توزن، قلاوي قد منهم، شحال فيهم مساحة، المحيط. ما أنا يا خو أسئلة بزاف ما نقدرش. بصح شنو مادامها أستاذة، مادامها تخدم وكما يقول لك تسترزق. حطوها في المقوده شويه. منى الامام، منى الامام، اي ما كشناش منى الامام. اي انا نقول لك نسيبت بنت شنات يا سيد، انا نقول لك يدي ديما مرته لدارهم غير باش يشوفها يا. انا كنت في بلاصتو ماشي نهضر على السيد، انا روح ما يقول لك انا كنت عندي بنتي ولا نديها تشوف خالتها يا، كيما يقول لك كل سمانه نديها كيما يقول لك 4 خطرات تشوف خالتها وانا تنشوفها معاها، علاش لا لا يا. حطوها تصلح. صح عندنا رقاصه كما يقول لك كاينين بقوة في مصر، الجزائر ما على باليش الا كاين. تسمى شحال نقول لك انا رقاصه كما يقول لك تكون مرا sportive، كاف انت انسان جاي حياتك complet مدى ال sport، تجيك رقاصه تضربك بسيري يا اخو سيدي. مادام ما خدمة الجومبا راني نقول لك يا خدمة الجومبا، خدمة ال mollet وخدمه الكرش. بصح شنو côté واحد اخر انا نقول لك انت كباب تقول لها واش طيبتي عشاء، تقول لك كوني انايا، وانا انسان كما يقول لك ما فرطش في الماكلة، يتسمى حطوها تصلح. اي من الاخر يا اخو normal. وشنو الماكلة نقدر نشري برا، علاش لا لا. المراة المثقفه، المراة المثقفه يا اخو قادرة تغالبك، قادرة تعطيك معلومات ما بكش بيهم، تحس روحك حمار، تعطيك معادلة تعرفش تحلها. كما يقول لك حنا خرجنا كاع من ال CEM وال lycée ما كاينش فينا اللي مخرج. وكاين كما يقول لك مراة مثقفة تقولها واش طيب واش طيبتي، تقول لك هاي نتناولوا المعلومات، وانا معلومات ما ناكلهمش يا اخو، انا ناكل حاجة مالحة ولا حلوة، يتسمى قودي يا المقودة. صح الحقنا للصح، انا الحقنا للسخون يا اخو. عندنا ايس بيس، ايس rappeur معروفة في ماريكان، عندها الاوسكار، عندها ما على بالي شنو، انا تيري بك ما عنديش معلومات. بصح شنو ايس بيس يا اخو، latina وسمرة وشعرها rose، من داك تشيني، من داك كحل، من داك حمر، تغني لك vocal. بصح شنو ايس بيس كما يقول لك علامة تجارية تاع التوار. كنت انت معايا وصاحبك وليد عمك وليد خالك ولاد حومتك قاعد تقولوا لي تصلح. دنيا سطيفيه شريكي، شكون ما كيعرفش دنيا سطيفيه؟ بنت الفاميليا وكاع نحبوها. صح شريكي ما نقدرش ندير وحده يحبوها كاع الناس. انا باك ولا ماكا ما تاكلش اللحم، تاكل غير الخضرة. كيما يقول لك تاكل تانيك زروديه، الجزر يقوي النظر يا هذه كاع نعرفوها. بصح انا انسان كيما يقول لك باش كل يوم نشري الخضرة وما تخرجش عليا، هاي الشهرية، هاي تريسيتي، هاو الكاز، هاو الشوفان، هاو الشوفار، هاو climatiseur، هاي هادي هاي هادي، انا ما تخرجش عليا يا، انا نحطها في المقوده شوية. اخيرا عندنا ورده شالومونتي. اي شريكي ورده شالومونتي اعرض مساحة كما يقول لك في العالم، عندها محيط الهادي والاطلسي ياكم متلاصقين في بعضها، عندها سلسلة جبل الاطلس التلي والصحراوي، تسمع بيهم جايين بعد بعضها، هذه عندها قراب يا. ورده شالومونتي مزوجه بخمسة، وانا ما نكذبش عليك نقدر نكون ساد، بصح كي مادام كاين السابع مورايا normal يا اخو، راه مشكل ندير عملية تجميل نبدل وجهي ولا نولي السابع، زيد تبدلني، زيد نبدل نلبس قميص نولي التاسع الثامن، زيد نلبس لاكوس نولي التاسع، وين راهو المشكل يا اخو؟ جيبوا لي اللي بغاة قلبي، وين راهي؟ هاي لك نديروها الزوجة المثالية.